صوت سفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى، فكم تيمني غزيل عقيق لي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي. والخود مال الطرب من فعل هذا الرجل، فولولت ولي يا ويل لي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالمقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بآنف يزكى من القرنفل. في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن لي، والطبل طب لي. طب لي، والسقف سق لي، والرقص قد طاب لي. شوى وشاهشوا على ورقص فرجلي، وغرد القمر يصيح ملل في مللي. ولو تراني راكبا على حمار نهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل. يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم لي، أجر فيها ماشيا مبغضدا للذيل. أنا الأديب للمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأذبل. أقول في مطلعها صوت سفير البلبل.